كنا وبغى يشككنا حتى في الوطنية ديالنا. ووصفنا بالمرضى النفسيين. الكلبي، واش وصف هاد المغاربة أسعد بالمرضى الكلبي دابا؟ النفسيين. حنا مرضى نفسيين وحنا كذا من هنايا. شكون هو هذا وشكون اللي جاب لنا هذه المصيبه؟ وهادو اللي كيشيتوا له مازال كيسبوا فينا وتيقول لك كاع اللي سبوا راه ماشي وطني، لانه كيدافع قال لك على الوطن وكيعرف بالمغرب. واش هاد وجه الكلب اللي غادي يعرفنا بالمغرب؟ المغرب راه معروف منذ القدم، راه مملكة باينه. واش هذا اسعد الكلبي اللي غادي يجي يعرف بهذا سميتو؟ راه كيمشي ياكل الزرايدي معاك الكلب وجمع الفلوس ودا الفلوس يورينا، والمجموعة والخونه اللي معاه تما والعصابه راه فرقوا معاه الكاميله، وراه عندهم توجه كاع هذا ديال الربيعه والقيامه، اخوانيين هادو كاع يجمعوا بقلهم. خويا عجعج نسيناك، سمح لينا، تفضل تفضل اخويا عجعج تفضل. وراه كاع سيدي غيحاربونا، ما غيخليوناش حنا نهضروا، حنا راه غنبدا نهضروا عليه حتى الليل 27، حتى ما تبقى فينا حتى قطرة ديال الدم. والله يا بوه الكلب لا طلقنا منه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا خويا عزاز. تحياتي خويا عز الدين، تحياتي سي صلاح الدين، تحياتي لالا نجاة. أخويا هادشي اللي كاين دابا هادشي راه باين. هادو أنا راه أول مرة فاش كنطلعت هادشي ديال خاوة خاوة، أول live كان أول مرة كنطلع عند الأستاذة نجاة، هي راه حاضرة معنا ال live ديالها من زمان، هادشي شحال هادي. كان واحد، كان ديك الساعة داك باريس حراك كاع كتعرفوه، كيدور بهاديك القضية ديال خاوة خاوة وأنا كنت عطيت الكلمة ديالي كما قدمتيني دابا الكلمة خويا عز الدين. ال live ديال نجاة قلت أنا هاد خاوة خاوة ما كنأمنش بها وما عنديش أنا كاع في الدم. هو يطلع هو بالخف، طلع دومونداكيس، طلعتو نجاة هو يواجهني، ولكن لقاتو نجاة يعني اختاراتو في موضوع وبدات كتسولو نجاة هو يهرب، ما قدش يجاوب على قضية الخاوة، لأن جبدنا ليه الموتى اللي تقتلوا في الصحراء ظلما، فهمتي، من ال civil ومن العسكر اللي كيتقتلوا. واش هادو يعني باين لي هاد الخاوة خاوة ديالهم، وهاد الشيء هاد المصطلح ديالهم راه ما فهمتي، الا بغاو غير يبداو يزيدوا فيه راه باين راه ما خدامش. دابا اللي كاين وهو دابا كاين الله الوطن الملك، الله للعبادة، الوطن للشهادة، الوطن للشهادة، يعني الوطن تحط رجليك تزوجوا دير مو، فهمتي، حط رجليه في الوطن تزوجوا به، ما سالينا هاد النقطة، فهمتي، كما بغا يكون النوع ديالو. وحتى المنبطحين دابا غادي نوليو نتزوجوا بهم، كل واحد غيشد واحد وغنتزوجوا بهم، غادي نوليو نجاهدوا فيهم جهاد النكاح. المنبطحين هما هذوك صحاب الجلابه القصيرة، فهمتي، الزغب والقوال، فهمتي. زيد هادو اللي سبونا في فرنسا، هنا كتبين بلا كنت اخويا عز الدين واحد الليلة كندور قبل ما يوقع هادشي، كنسمع في اللايفات ديالهم ديال الجزائر هاد الكلاب هادو، كندخل انا invisible ما كنبانش، ما كيشوفونيش كاع واش دخلت، كنسمع ليهم كانوا كيتذاكروا كيلمحوا بلا غادي تبان المفاجأة، المراركة غيشوفوا المفاجأة في هاد النهار 19 اللي كيقولوا عليه، غادي يديروا مظاهرة وغادي يفاجئوا المغاربة. هو بينوا عليكم أصحاب خاوة خاوة، ها هي ديك خاوة خاوة اللي كتدافعوا عليها هي بانت لكم، فهمتوا، يعني داكشي اللي كانوا كيقولوا في الخفاء راهم طبقوه. قال لكم بالله المغاربة حيوان، يعني اللي غيجي غيقول لي خاوة خاوة غادي راك عارف فهاد ال live ما غاديش نخسر الهضرة، ولكن غادي راكم عارفين شنو الجواب ديالو، لا كتابة ولا على المايك. ما كاين لا خوا خوا لا والو. واش راجل عنده 90 عام سنانو طايحين وكيسب في المغرب وكيدفع البنت باش تصطم على تصويرات الملك، اش من خوا خوا؟ هادو راه ناس بعقلهم حاسدين وحاقدين، وماشي ذباب الكتروني، هذا شعب جزائري وما تابع لا المخابرات لا والو، شعب جزائري اللي كيسب في المغرب، ما كاينش خوا خوا. هادو راه بينوها لكم دابا، اللي عاود قال خوا خوا راه donc راه معاه، اللي قال خوا خوا donc راك انت معاه، راك انت كتعمل ليه، كتبلاصيه، كدير معاه شي حاجة ولا كتخلص. كمل اخويا واسمع لي راني قاطعتك. واخويا زيدك اخويا بلال بيتي الشعر، ما عنديش انا قدوه، قدوتي في التيك توك ولا في المظاهرات ولا شي واحد. قدوتي كما كتقولوا، انا راه قدوتي هو النبي صلى الله عليه وسلم، الله عليه وسلم. خير البشر، وقائد ديالي هو الملك ديالي الله ينصرو، جلالة الملك محمد السادس نصره الله، يا هو القائد ديالي. عزاء الخونة، والخونه راهم كثروا هاد الايامات، ولاو جايين من تويتر وجايين من الفيسبوك. ها اللي قالك بوهردوس فيه البرص في صباعه وجاي قالك بغا يمثل على المغاربة هنا ويطلع الجزائريين ويضرب في الملكيه. هادو الناس اللي خرجوا ما كسالى، ما داروش بلاصتهم في المغرب وهربوا بحالهم لبرا وكيهضروا من برا. صلاح. يا صلاح. كبسوا كبسوا شوية الاخوان، كبسوا. كاين كبسوا. شي حزب العمل في المغرب ما كاين كاع، ما عنده تا صوت واحد ما عنده. اصحاب الرهج، اصحاب الرهج يا نجاة، اصحاب الرهج، اصحاب الرهج. هي صاحب الرهج، داكشي علاش بغيت نقول لي راه بوهردوس راه مع الرهج، راه من الرفاق ديال، عرفتي شكون؟ من الرفاق ديال محسن، فهمتي؟ والطبقة لا. راه الاسلوب ديالو ديال محسن، الاسلوب ديالو ديال محسن. الاسلوب ديال محسن انا تنعرفو، باش ما تجيوش تبقاو تقولوا لينا حقا جاو يحاربوا. دابا الزمر خليونا كنحشموا من الناس. جاو تيحاربوا، تتبقاو تكبروا البعره لبنادم، راه جاو غيحاربوا بنادم. اش كيدير داك بنادم باش غيحاربوه الناس؟ هذاك télécommande في يد الكراغيله تيمشيوه كيما بغا. هو دخلوه في الحزمة ديال الخونة وما تعطيوش قيمة وما ديروش ليه الاشهار. دخلوه، واللي يشدوه في شي كيس يمرمد مو مزيان، اللي شدوه في شي كيس يمرمد مو مزيان، يكرفسو يشبع فيه التصرفيق ويطلقوه، ما تمشيش عنده، خليه هو يجي عندك، خليه يكون في واحد الكيس شريف، تكون حل نجاة يزغبوا الله يطلع عندها ياكل العصا، يكون بحال شي واحد من الاخوان يجي يطلع ياكل العصا. اما لا مشيتي عنده راه غتاكل العصا ولا غادي يهبطوك. فهذه راه ولينا اخي عز الدين، راه حنا اللي ولينا تناكلوا العصا، راه تزرعوا بزاف الخونة، ولاو تيجيو في لايفات اللي ما كيفهموا والو، ما كيفهموش في السياسه، ولاو تيجيو لدوك اللايفات، وليتي في العود اللي يختار هذا كيهبطو ويخليك انت اللي كيعرفك. حيت انا من غيطلع عندي عز الدين، ملي غيطلع شي واحد اللي غيبدا يضرب في عز الدين وغيبدا ما يخلي يقاطع عز الدين، غنهبطو انا، حيت هذاك انا ما تنعرفوش، يجي يدير ليا التقيه واختي وانا معاكم وعاش الملك والله الوطن الملك، فهمتي؟ انا هاد الناس هادو ما كنثقش فيهم كاع، اصلا ما كنثقش فيهم. هذاك اللي تيجي وتيقول لك انا وطني اكثر منك ما تنثقش فيه، تنعرفو تيدير نظام التقيه. اولا ما فيهش الوطنية، كان كانت فيه الوطنية كاع ما يقولها، لانه ما جالس كيعبرها. نشوفوا شكون معنا، نشوفوا شكون هذا اللي طلع معنا. نجاة، السلام عليكم. عادل. الدين نجاة، ça va خوتي؟ انا غير كنكتب لكم شكون هذا اللي هذا اللي ما فيهش اللي كتهضر عليه الاخت، حيت ما كنتش حاضر من الاول. واحد الميكروب جابوه مغربي جمع كاع دوك الخونة البارح في واحد المنصة، وصلوا ليه ال live 2000 في اول بث. انا اتحدى سعيد ابرنوس، سعيد ابرنوس كان كيدير ال live ب20,000 في الفيسبوك، جا التيك توك عنده 200، منار سليمي جا عنده 90، كاع المشهورين على السوشيال ميديا جاو للتيك توك كيبداو ب 100، ب 200، 400. مراد الطهاري كلشي كيتفرج فيه بدا ب 200، 300، باقي الله كيدير un K. واحد جا البارح حل وصل 2600، جمع البارسا، جمع السلطان، جمع شنو سميتو؟ ما بغاش تحفظ ليا كاع سميتو، راني كنعرفو انا مزيان من ايامات الفيسبوك، سميتو ما كتبغيش تشد ليا، شاهيناز ولا ما عرفت، قول لي شاهيناز، قول لي شاهيناز نيت. للاسف اخويا كما قالت الاخت اللي كانت كتهضر، دابا المغاربة ما كيميزوش للاسف باش يعرف فين يطلع. واسيدي جي لل live مغربي وخذ راحتك وهضر وقول الراي ديالك وقول اللي بغيتي. وما تمشيش عند بحال هاد الانواع هادو. حيتاش شوف الشي العدو راه ما كتخافش منه حيتاش عارفه، ولكن الخونة خاصة خونه الداخل هما اللي خاصك ترد منهم البال، لانه هادو ما معروفينش للاسف. للاسف. خويا عدنان اهلا وسهلا. كبسوا الاخوان، كبسوا شوية، تفاعلوا شوية مع البث. البث كيهبط من 200 هبط ل 120.